السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما كتعرفوا معنا كيف العادة CMN HD 200. اليوم السؤال اللي تيتسول بزاف هو انها واش تستاهل الشراء ديالها ولا لا. اليوم غنشوفوا واحد test drive ديالها. المهم بقاو معنا حتى الاخر، ان شاء الله نبينوا كل شيء، شحال top speed ديالها، الثمن ديالها شحال داير دابا، شنو تيخرج معاها الى اخره. المهم بقاو معنا حتى الاخر، توكلوا على الله. بسم الله. اليوم في مدينة قنيطرة وكيف العادة ديما نقادو ال casque. يا بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم احفظنا بما تحفظ به الذكر الحكيم. المهم الاخوان، قبل ما نبداو ديما تركب على الموتور، توكل على الله، قول الدعاء ديالك وقول بسم الله، عاد تسير. المهم بالنسبة لل CMN HT 200، المهم التجربة اللي دوزت معاها الصراحة مزيانه في consommation الطريق وسط المدينة. هي حاجة وحده اللي عارفين، هي وسط المدينة تتبقى غادي يعني بواحد الفيتاسات اللي يعني deuxième troisième هذا تكراطي، يعني تتسخن وعادي، ماشي زعما شي حاجة اللي خايبة، عادي جدا انها تسخن. بالنسبة للناس تيسولوا على تمشي في الغابة، تمشي في الرملة، يهبط بها للبحر، هي ماشي خارجه off-road يعني 100% 100%. هي تتعاونك مثلا تخرج شي piste، تمشي لشي بلاصة يعني وحلتي فيها، دخلتي شي غابه، شي خرجه، هذيك اللي تتعاونك فيها. اما ماشي تمشي تخرج بها عندك Ténéré ولا تبقى تتحرط في الرملة، لا، ما خارجاش لداك الشيء. هي خارجه مثلا شي piste، شي حاجة مزيانه فيها ال secousses مزيانه الصراحة، الروايد ديالها مزيانين. الطريق طويلة الصراحة، شديت بها طريق طويلة، ضربت بها تقريبا 250 كيلومتر، يعني ما سخنات ما والو، مشات مزيان. Top speed اللي شديت بها انايا، ولكن deux places، كنا deux places وكان الريح مجهد صراحة، شديت بها 128، 128 هو ال top speed اللي شديت بها، ولكن مزيان صراحة. فيها واحد ال départ زوين، فيها يعني عاد تكسيري تقول لك انا معاك، ما تتحشمكش في ال doublage ولا شي حاجة، يعني هادشي كامل مزيان صراحة. يعني موتور زوين زوين مقارنة مع الثمن ديالو مزيان. حاجة وحده اللي زايدن فيها واحد شوية هي ال pièces de change، يعني باش تبغي تشونجي شي بياسه ولا تهرسات لك ولا الله يحفظ درتي شي accident، يعني هذاك ال pièce زايدن فيه شوية الثمن. يعني pièce حيت مازال راك عارف ما كاينش، يعني pièce كاينه في la maison، يعني ضروري تتلقاه زايد واحد النغيزه. ولكن نتمناو الخير للجميع، نتمناو ما يوقع لكم حتى شي واحد يطيح في شي en panne، ولكن ضروري كاينه les plaquettes، داك ال disque frein، يعني ضروري هذوك خصك تبدلهم. يعني الثمن ديالهم تيتراوح ما بين هذيك 500 600 درهم ال disque، les plaquettes على حساب. صراحة ما عارفش الثمن ديالهم بالضبط، mais كنت سولت كان شي 150 وقيله 160 درهم ال plaquettes. هادشي اللي كاين. وانتم كما تتعرفوا راه عليها ضجه كبيرة تبارك الله، راه عليها طلب كبير، يعني راه مبقاش تلقاها حتى في المحل، يعني خصك دير demande. تبارك الله الدراري كلشي ولا تياخذها، لحقه الصراحة موتور زوين، موتور زوين، الماكينة فيها زوينة، يعني تتنفع، يعني ما تحشمكش. وهذا هو اهم حاجة، هي يعني اللي تنقلبوا عليه كاملين في المغرب هو يكون الموتور زوين، ما تيطيحش en panne، الماكينة مزيانه وال consommation صراحة مخيرة كما قلت لكم في الفيديو اللي فات. يعني جيت من طنجه حتى القنيطره، عندي واحد السيبوره اللي شاد بها التليفون، صراحة تبقى تزعزع شي مشكل. المهم سمحوا لينا وصافي. كما قلت لكم جيت من طنجه للقنيطره، هذا هو العبار يعني اللي يعرفوا كلشي، 100 درهم، يعني كلات ليا 100 درهم و deux places. كما قلت لكم يعني راه جاي مكسيري، يعني تنجي 100، جاي 120، 118، 115. المهم هذه هي السرعة اللي جاي بها و deux places والريح، يعني راه تتزاد واحد شوية ال consommation، ولكن عادي ماشي شي زيادة بزاف. يعني 100 درهم يعني راه مخيره، يعني راه très faible، يعني راه مزيان بحال غادي بصانيه ولا بشي Cityzen. المهم موتور زوين صراحه. خرجت دابا، الجو يا سلام، الجو ديال شي تصافيره. والله الا الجو اليوم في قنيطره زوين الصراحه، واحد الشميشه والغربي يعني زوين. هادشي اللي كاين. و اللي بغى يعني هاد الموطور، بالنسبة للثمن قبل ما ننسى، الثمن راه دايرين فيه ثمن ما يعني ما مخالفينش بعضياتهم، يعني ثمن واحد تتلقاه fixe في المغرب كامل، يعني 3 المليون و 3000 درهم. ودابا يعني الشركة ديال سيم بهذاك ال retard اللي كان كما كان العام اللي فات باش كانت تعطلات على الناس، وكان واحد الطلب لحقاش ما كانش تيخرج فيها ال cache main، ما كان ال cache barre، ما كانش فيها هادشي كامل، يعني كانت تخرج خاويه. الطلب ديال الناس وكانت تاخرات واحد المده، صافي وهي تخرج معاهم les cache-mains وخرجات les cache-barres، صافي تما كان عليها يعني كان دارت واحد الخطوة زوينه، حيت لا بغيتي تاخذهم بوحدهم كيتقاموا غاليين، يعني غتقام عليك واحد الفرق ديال واحد 2000 درهم، 1000 وشي حاجه، شي 1000 وشي حاجة ديال الفرق جاي 2000 درهم. دابا بقات تتخرج مع هذاك الشيء. ومؤخرا في هذا الشهر هذا لحقاش كان الطلب عليها بزاف وتعطلات السيم، يعني تعطلات على الناس المحلات وداك الشيء في السلعة، وهي دير بقات تتخرج معاهم pas de caisse، يعني الصندوقه ديال اللور بقات تتخرجها معاه. يعني دابا تمشي تاخذ الموتور تاخذو تقريبا عامر، ما تبقى خاصك والو، يعني فيه كلشي، فيه les cache-mains، فيه les cache-barres، فيه ال pas de caisse، فيه كلشي، يعني غا اجي وركب. يعني هذه دارتها مزيانه. يعني دابا تاخذ موتور ب 3 المليون و 3000 درهم، يعني تتهنى بزاف من ماشي عاد تجي تاخذو ب 3000. في الاول كان 3 المليون و 3000 درهم، وعاد خصك تجي وخصك تعمرو راسك، يعني تيتقام عليك بواحد 3 المليون ونص. دابا من الاحسن يعني تيخرج واجد، وديك الساعة لا بغيتي تزيد فيه شي حاجة انت وجهدك، تبقى على خاطرك، يعني تتبقى منفس. المهم الاهم حاجة هي كاين هذاك، المهمين كاينين وصافي، هادشي اللي كاين. المهم اللي نقول لكم هو اللي شرا شي موتور، اللي عنده شي موتور وبنادم يمشي على جهدو، يعني دقه دقه، والله ييسر لاي واحد. غا هي بنادم يرد البال ما امكن مع الموتور، راك عارف بخصوص السوقان المغاربة وفي السوقان في المغرب بصفة عامة، يعني تقريبا تنسوقو بالهريف، طوموبيل بانت له شي ثقبه خصو يدخل، انت تكون جاي موتور ما تيشوفش هو كاع في ال rétroviseur، هذوك المرايات قليل اللي تيحضي معاهم، راه تيجي تيدخل صافي، تتبان له شي فرصة تيدخل، انت تكون جاي ما تيشوفش كاع في اليمين ديالو ولا في اليسار، تصدق الله يحفظ قايصك ولا شي حاجة. فاللي خدا الموتور ديما يرد البال، يرد البال 1000 مرة، واخا يبان له شي croisement شي حاجة، بالخصوص les croisements، les croisements تقدر تصيد فيهم كما قلت هذيك المرة، يعني تبقى غادي تيخرج لك واحد الله يحفظ تتقاس معاه وانت على بالك راه جاي في طريقك، في الاخر تتلقى croisement يعني فيها اسبقيه ديال اليمين، ما فيها لا stop لا والو، normalement قايل حتى هادي نفس الحاجة. دابا انت غادي من هنا خرج لك شي واحد على اليمين هنايا، هانتوما كما تشوفوا ما كاين لا stop لا والو، تتولي الاسبقيه ديال اليمين، يعني الله يحفظ. وحنا نتمناو كاين اليمين كاين اليسار، نتمناو حتى واحد ما يتقاس، حتى واحد ما يوقع له شي حاجة. وكما قلت لكم في الاول، يعني تركب على الموتور ديما حصن راسك، قرا قران، قرا الدعاء ديالك وتوكل على الله، ان الله خير حافظا لنا ولجميع المسلمين. وهذا ما كان، نتمنى يكون يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش اشتراك وديروا شي j'aime نتوما، واللي بغى شي معلومة ولا شي سؤال ولا شي حاجة يخليه لنا في الكومونتيرات. وشكرا لكم على الدعم ديالكم. انتم بقاو معنا دابا حنا في الضحى، انتم لا بغيتو تشوفوا معنا هنايا الدنيا ديال قنيطره، الناس اللي من شي مدينة اخرى ماشي من قنيطره مرحبا بكم. هذه الضحى ها هي غادا شاده سليه، ومن الجهة الاخرى كاينه Alliance.